حسب احصائياتي واحصائيات علاوي. سافرنا للدنمارك يا حبيبي. وقبل لا يبدا الفيديو حط لنا like حلو مثلك واشترك بالقناة اذا ما مشترك. وصل القطار وراح نروح على الدنمارك. Goodbye Sweden، hello hello دنمارك. هسه راح يمسكونه. علاوي مشتري بطاقة؟ لا، ما مشتري. بما انه القطار عم بيمشي تحت البحر، لذلك الضغط يزيد، وهنا علاوي وجعته اذنه. وقد وصلنا الى الدنمارك. اهلا وسهلا بكم في الدنمارك علاوي. اهلا وسهلا. نورت الدنمارك يا بعد قلبي، نورت الدنمارك يا عمري. جينا على الدنمارك، والله راح نتخبل، اول مرة نطلع من السويد تخبلنا. يقولون من الدنمارك للسويد الطبة صعبة، بس من السويد للدنمارك سهلة، لأنه ماكو واحد ينزل نزول، العالم كلها تصعد. تصعد صعود. لفوق. هاي أول مرة إلي، أول مرة لك علاوي. انا جاي لهذا المطار بس ما طالع يعني من المطار. تتوقع غير قوانين بالدنمارك؟ هسه حاليا كل شيء اشوفه يشبه السويد. كل شيء. يعني ما احس حالي طالع من السويد. لازم نركب للقطار. وهذا اغرب شيء شفته في الدنمارك، قطار يمشي بدون سائق، يعني قطار رجل آلي. Guys، الاجواء نار والله. علاوي لا ينسرق الموبايل. يا انا لا، انا اضيع. لا يسرقون الموبايل. ولكم شوفوا الاجواء، والله شوفوا الفرحة، اول مرة اشوف عالم بالسويد، ما في هيك عالم، شوفوا. ماكو، ما تلقون ابد، ما تلقون هيك. ولك هاي والله طيبة شكلها. وبعدين ناكل نجرب. بس هنا ما نعرف. هنا العملة تختلف. العملة تختلف. تعال شوف. ولك شوف الاجواء. شوف الاجواء هنا، دا تشوف؟ اي، جاي اشوف. اوه، ولكم شوفوا الفرحة، شوفوا الفرحة على وجهي. شوف الابتسامة ولا شوفوا الابتسامات. بس شني، بس شغلة واحدة، باردة بس حارة أكثر من عنا طبعا. شوفوا الأجواء، هاي راح نمشي على كلها، هاي أجواء مال كريسماس، مال كريسماس. مو دايخين دايخين والله دايخين. ما اعرف وين نروح هسه، مشكلة ما نعرف ولا شيء هنا. هي هي. وهنا العالم غير، العالم والله. شوية تضحك تسوي. بالسويد تحكي وياه يذبحك. هاي سفارة البيئة بأوروبا، يعني حزب البيئة الأوروبي، وهاي اتوقع السفارة الفرنسية. فرنسي. فرنسي. ديو بلو فرنسي. وهذا هوتيل يبين عليه غالي علاوي. يلا نروح. اوه، رولكس. اوه والله رولكس ما شفتها. محل رولكس. عمي والله جنة هنا حلوة. هاي كلها والله حلوة، تخبل، ولكم حلوة تخبل والله تخبل. اليوم ما اروح للبيت، اليوم ما اروح للبيت، ما اروح للبيت اليوم. بعد ما اروح. اظل هنا. بيها شغله مو حلوة، صغيرة كثير، بس هاي الشغلة المو حلوة، يعني السويد بيها شوية فعاليات اكثر. صحيح. عرفتوا؟ بس العيشة هنا افضل من كل النواحي، حتى من الشغل. حتى من الشغل، اكو سويديين عايشين بالسويد يجون قريبين على يشتغلون الحدود. هنا. يجون يشتغلون هنا. والدنماركيين ما يحبون يشتغلون بالسويد. وهنا طلعت كاميرتي السحرية. تعال نروح نشوف الاسعار. هذا الماي واحد يقدر ياخذ باخره فوق هذا. إيه هاي. هذا ساعة كاملة تفتر بيه 170 كرون، تقريبا 17 دولار. 16 يورو مكتوب. 16 يورو، يعني تقريبا 17 دولار تقريبا. بس احنا ما عندنا وقت نفتر بالسوق احسن. ساعة هواي، ساعة ما نلحق. صراحة ضيعنا حتى اصدقائنا، ما نعرف هم وين. واحنا ابد ما جايين لهنا. ونحن ابدا ما جايين لهنا. بس انا بصراحة علاوي انا احب هاي القصص، تعرف انا أحس اضيع. مثل مغامرة. ايوه. هيك أحسها مغامرة. بس علاوي انتبه على اغراضك، كظهم قوي قوي. كاظم قوي هنا. ايه واحد لانه يخاف. لانه هنا واحد يركض ياخذ اغراضك، بعد ما تشوفه لو ما يصير، يعني لو ينكسر ولا ياخذه، عرفت؟ Guys، هذول بسكليتات، شو اسمه، تقدرون تاخذونهم على البطارية. ولكم شوفوا علاوي، ما عندنا نحن هيك شغلات ترى، حتى كريسماس ما موجود بالسويد ها. إيه، ابد ابد هيك اجواء ما نشوفها. شوفوا. اوه، اغلى يعني. كلش غالية. هنا. إيه. كلش غالية. يعني هنا غالي، بس تعرف ليش؟ عندهم عملتهم هي قوية. غالية، العملة عندهم قوية. اقوى من السويد. ايوه، اقوى من السويدين. السويدية لذلك كلش ضعيفة عملتهم. لذلك حلو اذا تشتغل انت هنا وانت عايش بالسويد، كلش ترتاح. على هاي الجهة مطاعم وبارات، هاي الجهة، وهاي الجهة محلات، يعني محلات عادية اشخاص يفتحون. تعالوا شوفوا هذا القارب. والله حلو هذا. ايه. يلا دحام، نط نط بالماي. يلا. Hello hello. لا تستخدم السويدي هنا، ما يحجون سويدي. اه صدق. يقول لهم hej hej. بس يفهمون ان احنا سويدي. اي يفهمون. شوفوا، والله القارب هذا حلو. قبطان دحام، شلون؟ بالله ما عليك. Hi hi كابتن. العالم مبسوطة، كلش مبسوطة العالم هنا، بس والله حلو. هنا تجي تغير جو، بس تجي هنا تغير جو كافي. والله تغير جو، احلى جو، مو بس جو. هذول يسوون هدايا. هاي يسوونها بيديهم. يتوقع. اوه، شوف الناس قاعدة هنا مرتاحه. ناس قاعدة هنا مرتاحة، شوفوا هيك عالم مرتاحين يا اخي. كل شيء له علاقة بالكريسماس يبيعونه، جرابات. علاوي، هذا ال glögg، حتى بالسويدي هيك اسمه، مو؟ شنو هذا؟ اعرفه هذا شنو والله. ها؟ ما ادري، يشربونه بس بالشتاء. يشربونه بس بالكريسماس. بس بالكريسماس. شنو يشربونه هذا؟ ما حار. اعرف guys. جربه. جربه، روح جربه. جربه، I can taste it. خلي علاوي يروح يجربه. Thank you, thank you, thank you. تعال شوف. هذا هنا. جربه. عار هذا بابا. جربه، اخذ اخذ. طيب ولك. ها؟ والله طيب. كذاب. والله طيب، عصير حار هذا. روح جرب، روح جرب. طيب والله طيب. طيب؟ والله جربه. شنو يا هذا؟ شوف. بيح حلاه. قوي. قوي، حلو، طعمه رهيب ها. هسه عرفت ليش يشربونه، ما تشوف شلون يعطيك طاقة؟ يعطيك طاقة ويعطيك حرارة تدفي. حار، يقول لك هسه يدفي هنا، هيك يدفي، صح؟ صدرك كله يدفي. ايه، الصدر كله يدفى. الاجواء الكريسماس في الدنمارك تجنن، تجنن بكل معنى الكلمة. علاوي. ها. ليش كل العالم شوف شوف، كل العالم عنده واحد وحده، كل واحد بنت وولد، بس انا وانت الله وحدنا. ما اقدر، ما اتحمل بصراحه. شوف، هسه انا انتبهت على شغله، الملابس هنا مختلفة عند الشعب، مو مثل السويديه. شلون يعني بيعطي؟ شوية احس هنا شوية مرتبين اكثر. ايه. صح لو لا؟ صح. السويديين يلبسون بس يريدون بس يريدون هنا شوية class. إيه، شوية class، صح؟ شوية class. صح؟ صح، class. معقولة لانه هم اغنى؟ ممكن. ما نشوف الا هذول كلهم شويه. لابسين حلو والله. كلهم لابسين والله حلو. كلهم لابسين حلو. يعني انبهرت اكثر شيء بصراحه، بهرني هو كمية العالم الموجوده. ثاني شيء اللي بهرني هو الشعب اللطيف. الشعب شوية الطف من ألطف. السويد. هاي العالم تصور، الجو كلش حلو. You're always watching. سوي هيك وامشي. يلا يا انا مالي السوالف مثل ما ضحك مزح حلاوي. صارنا ساعتين ندور على الباص مشان نروح على مطعم عربي. ما جاي نلقيه. وما جاي نلقيه، واصدقائنا هم اللي يعرفون كل شيء. كل شيء ما خلوا. كل شيء يعرفون، كل شيء. شنو احنا ناخذكم. كل شيء نحن ناخذكم. شوف GPS يا اخي، شوف ال GPS ماكو والله. شوفونا ها ضايعين، والله ما نعرف اصلا نحن وين. تصور تروح البلد دحام ما تعرف انت وين. شو يصير شوف فيك؟ شارع حلو علاوي، منظر حلو بصراحة. قلبي انت لحله. بصراحة علاوي يقطع شارع اخوك، انا اخوك. وقف هنا بالنص. بس تعرفون هذا الشارع بيه كثير عرب، يعني هاي المنطقة بها عرب، لذلك على مود هيك اجينا وراح ناكل هنا. هسه راح ناكل بمطعم عربي. المحل كنا بيه بالاول علاوي ما كان فيه عرب. ابد، ولا واحد. ابد، ما شفت ولا واحد عربي. ولا واحد عربي. وهناك كله عربي، وهذا المطعم لبناني وراح تشوفون عليه بالعربي حتى. والله علاوي شكلنا اكلنا هوا. اكلنا، مو بس هو، هو قوي. بصراحة أكثر شيء تفاجأت فيه ما كان القطار، أكثر شيء تفاجأت به كان أسعار الأكل. دفعنا أكثر من 90 دولار لوجبتين أكل، وعلاوي داخ من شاف سعر الوجبة وفقد الوعي. وهاي المدينة بالليل، الاجواء نار. منورة منوره. نار، يعني غير السويد، غير السويد، ما لها اصلا علاقة بالسويد. ابد عمي. اصلا ما لها علاقة بالسويد. السويد؟ والله العظيم. ما أعرف شنو. تعرفون والله الفرق بس تقريبا 10 دقائق بين السويد والدنمارك، كانكم دخلتوا عالم ثاني. هذا غير شارع حتى يعني. شارع احلى من شارع. وشوف شوف ال downtown عندهم، يعني كل الماركات العالمية تشوفوها موجودة. وراي برادا، هاي شانيل، هاي برادا، وهاي عندك اللوي فيتون. لذلك انصحكم اذا تجون للشمال لا تجون للسويد. لا لا، تعالوا الدنمارك. لا تجوا للسويد، تعالوا للدنمارك احسن، للعاصمه الدنماركيه. نحن ما جينا، يعني ما رحنا غير مدن لنحكي لكم، بس العاصمة الدنماركيه كوبنهاجن او شوبنهام بالسويدي. تجنن ورده. تجنن ورده، بس شوفوا اجواء كريسماس خياليه، مو طبيعية والله. ورجعنا للكآبه ورجعنا للبرد. هذا القطار، bye bye دنمارك. ولهنا يكون وصلنا لنهاية الفيديو. اشترك بالقناة اذا ما مشترك وحط لنا like حلو مثلك، ولا تنسى تشوف صناعة اكبر لفة فلافل بالعالم، وكلت في اسوأ مطعمين في مدينتي. يلا ما صدنا شمشة.